صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة التي تعشق كل جماهيرها ومشتركيها. النهاردة عندنا مجموعة تفاصيل وكلام جميل وكلام مفرح وكلام سياسي وكلام اقتصادي. تفاصيل عودة مريان خلف والمكان التي وجدت فيه والصور الأولى لها بعد عودتها. الحقيقة الكلام المرة دي واضح وصريح جدا. بيقول لك فتاة شخصية غير مسيحية عملت حاجات غريبة في مريان خلف شحاتة، البنت اللي من دير جبل الطير. هتكلم الكلام اللي مكتوب وهنقول الواقع. عادت الفتاة القبطية المسيحية المختفية مريان خلف شحاتة من دير جبل الطير صملوط المنيا بعد أيام قليلة من اختفائها، وكشف لينا شخص تفاصيل عودتها وأين وجودها من خلال صفحته الشخصية. بيقول كل الشكر والتقدير على الجهد المبذول لرجال الأمن الوطني بالمنيا لسرعة إعادة الفتاة المتغيبة مريان خلف شحاتة ابنة دير العذراء بصملوط من عند صديقة لها، والتي تركت منزلها على خليف مشاكل عائلية، وهي الآن مع أسرتها. ويذكر لنا الصحفي جرجس قدسي المهتم بقضايا خطف الفتيات المسيحيات كشف من قبل عن لغز اختفاء الفتاة القبطية مريان خلف شحاتة من خلال صفحته الشخصية. بيقول قلنا وما زلنا نقول ابعدوا بناتكم عن الأصدقاء المختلفين، بمعنى أصح إن الصداقة لابد وأن تكون من قرب السن ومن نفس السن، وأن يكون من شروط يكون من دينك عشان تقدر تتوافق معاه. أما الأصدقاء المختلفين عنكم في الدين سواء بنت أو ولد لعدم حدوث مهازل، ونطالب الأمن بتنفيذ وعوده وإعادتها لأنها قاصر، ونصلي من أجل عودتها سالمة في أسرع وقت. تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صورتها وعلقوا عليها قائلين عاجل حال اختفاء جديدة مريان خلف شحاتة من جبل الطير وهي 17 سنة. وفي جانب آخر تداول أحد الأقارب، خد بالك بقى، تداول أحد الأقارب الفتاة القبطية فيرونيكا شحات بشاي خليل البالغة من العمر 15 سنة صورتها قبل عودتها، وقال فيرونيكا نزلت الدرس من الظهر لحد الآن ولم تعود، وطلبنا الصلاة من أجل عودتها. ولكن الأخت مريان بنقول اختفائها ده كان أو عودتها وهي جاية بتبكي وأبونا حاضر. طيب من الواضح إن من صورها إن هذه الفتاة من أسرة فقيرة جدا، وهي لابسة بدلة جينز وعاملة شعرها، بمعنى إن البنت دي في حد حاول إنه يضحك على عقلها. أي بنت مهما كانت قلبها رهيب، أحاسيسها ضعيفة، فلابد إن احنا نحرص أولادنا. حقيقي الخدمة المسيحية خدمة بقت هزيلة وضعيفة، ونتيجة ان وجود كورونا اصبح الافتقاد ضئيل جدا جدا وضعيف جدا جدا، فاصبحت فتياتنا معرضين. لكن اقدر اقول ان التربية الاساسية التربية المسيحية، لو انا ربيت بنتي انها تكون فتاة قريبة، وخصوصا الأم هي اللي قاعدة طول. بصوا المنظر، الأم بتبكي وكلها حزن وكلها أسى. ليه؟ لأن دي هتبقى علامة طول الوقت ومشاورة وفي تنمر. دي أم البنت اللي هربت، دي أم البنت اللي كذا، غير هتشوف كم الإشاعات وكم الأقاويل. انتي رحت بيتي عندي فتاة أصلا مختلفة عن دينك، ورحت بيتي وقعدت أيام كتيرة. أكيد الفتاة دي لربما يكون لها أخ ليها في قريب من سنك، لربما يكون حصلت مشكلة
حصل، مش عايز اقول خطيئة، لكن الامر اصبح سيء جدا جدا جدا. طب يا ترى انت يا اخت مريان يا خلف، انت لما عملتي كده وهربتي ما عملتيش حساب اهلك؟ مش هنقول الكنيسة، ما عملتيش حساب اهلك، ما عملتيش حساب مشاعر لأسرتك؟ واضح انهم ناس ريفيين وناس صعيدة. طبعا يعني الكلام بجد حقيقي بقى محزن للغاية جدا جدا، وحاجة مؤلمة جدا. طب نرجع تاني ونقول، طيب ايه يا ترى السبب في خطف البنات؟ ايه السبب في ان الكلام ده بيحصل؟ طبعا مش هنقول ان السبب ان يعني عدم وجود الاهالي او عدم تدخل الاهالي، لكن طبعا يعني احنا عارفين ان في مسلسل بيتعمل، وهو اختفاء البنات المسيحيات، اللي عاد بقوة من جديد، وكل بضعة ايام بياخدوا فتاة مسيحية قاصر، وانضمت الى الفتيات المسيحيات المختفيات في ظروف غامضة، واللي قلنا عليها مريان خلف شحاتة قاصر، وهي بتبلغ من العمر 17. وكالعادة اختفاء في ظروف غامضة ولا أحد يعرف عنها شيء، ومناشدات واستغاثات مؤسفة على مواقع التواصل الاجتماعي. الفتاة القاصر مريان خلف شحاتة من جبل الطير مركز صمنلوط بمحافظة المنيا اختفت من يوم 2 مارس، يعني أكتر من 10 أيام. طيب، وبيقولوا قعدوا يبحثوا عنها بدون جدوى، لكن اللي انت ما تعرفوش او اللي انت ما تعرفوش ان المرة دي مفيش حد متسبب. انا لو انا في جبل سوري اسف، في كلب بيجري ورايا وبيهوهو عليا او بيحاول ان هو ينكشني، طول ما انا ماشي في حالي عمر ما حد يقرب لي. لكن سألوا عنها الكل في منطقة جبل الطير، الأقارب والمعارف والجميع يبحث عنها، ولم يصلوا لأي شيء، ولا يعرف أحد ماذا حدث لمريان خلف شحاتة من يوم اختفائها وهو داخل أكثر من 10 أيام. ما بحدش يعرف عنها أي معلومة، وإيه هي الضغوط وهي التهديدات اللي تعرضت ليها. طب وليه بنفترض ان هي اتعرضت لتهديدات؟ وليه بعد ما اكتشفنا ان في مشاكل خاصة جوه البيت؟ فمثل هذه الحالات ينصب عليهن شباك ليقعن في فخ، كتير ما يكون فخ بكلام الحب، وده اللي انا بتكلم فيه، او اي شيء اخر. المهم انها بتقع فريسة في شباك منصوبة لها، وبيستغلوا الظروف دي عشان يوقعوا بيهم مخطط مؤسف ومؤلم لجلب العار للأسر المسيحية، وده اللي أنا بتكلم عليه، واعتصار قلوبهم على بناتهم. وتداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صور لمريان خلف شحاتة للمطالبة برجوعها لحضن أهلها، وطلب رفع صلوات عاجلة من أجل رجوع البنات لأهاليها، اللي أهليهم قلبهم بيعتصر بالدموع من الخوف والحزن على بناتهم. وماذا يحدث؟ ايه اللي بيحصل؟ اين هن ومع من؟ لكن احنا عملنا هاشتاج عشان الاخت مريان خلف شحاتة، انها لازم ترجع، ولازم صوتنا يوصل احنا وبنات ترجع لينا. يا جماعة الموضوع مش موضوع كل حاجة الامن وموضوع الكلام دوت. الموضوع شوفوا منظر البنت عاملة شعرها ازاي وسوري وعينيها، من حقك كبنت دي بقى يعني حتة من احلى حاجة حلوة في الدنيا، حياتي بحبها موت وحشتيني قوي، والام بتقول ما يحرمنيش منك ابدا يا قلبي. عاوز اقول صاحبتي بس انتي اكتر من اختي، بموت فيكي يا قلبي، ربنا يا جماعة الموضوع شوفوا كم البنت واضح انها صغيرة وجميلة وحلوة، لكن مش نوصل لهذه الدرجة البذيئة ونرجع نقول العيب من الوطن، العيب من الاخوان، العيب من السلفيين. اطلاقا انا لا يعني مش عايز اقول الا بقى لو كان يا جماعة ده بيبقى حالة اختطاف. اما حالة الاختفاء وان احنا ندين ونيجي على الدولة ونيجي على المسؤولين ونقول ومش عارف ايه، طب انت خرجت الكلام ده لو اختطفتي نتكلم، لكن انتي اختفيتي لحد فين وهنعمل ايه؟ لحد فين وهنعمل ايه؟ طبعا الكلام المحزن والمؤسف يعني مش عارفين نقول ايه
اللي ورا كل الكلام ده. كمان عندنا موضوع آخر وهو أيضا نبأ عاجل. نبأ عاجل برضو عندنا الأخت فيرونيكا، يعني فيرونيكا شحاتة برضو، أنا يعني فاهم إزاي. كشفت مصادر أمنية عن عودة الفتاة المختفية فيرونيكا شحاتة بشاي وهي عمرها 15 سنة، وهي طالبة بالصف الثالث إعدادي، بعد جهود مبذولة من رجال وزارة الداخلية بالإسكندرية. والفتاة وهي في أحد أقسام الشرطة، وبيتم إجراءات تسليم الفتاة إلى أسرتها. ويذكر أن تفاصيل الواقعة أجريت حول اختفاء، برضو اختفاء ولكن مش اختطاف، خد بالك. فيرونيكا القاصر فيرونيكا شحاتة بشاي خليل البالغة من العمر 15 سنة، وهي طالبة بالصف الثالث الإعدادي. اختفت فيرونيكا برضو يوم الأحد 6 مارس 2002 وهي من منطقة محرم بيك محافظة الإسكندرية، وكانت رايحة لدرس ولم تعود إلى بيتها حتى الآن. بحثت عنها أسرتها في كل مكان بلا جدوى، وتم السؤال عنها عند أقاربها ومعارفها وصديقاتها، وما توصلناش لأي شيء. وعمل محضر تغيب في قسم الشرطة، ولجأت أسرتها إلى موقع التواصل الاجتماعي بالأخص الفيسبوك عشان سريع الانتشار والتروج، حيث نشرت أسرة فيرونيكا شحاتة بشاي خليل الجدير بالذكر إن كاميرات المراقبة إنها دخلت إحدى السنترالات التعليمية وهو سنتر خالد ابن الوليد في محرم بيك، ولم تخرج، حيث قالت أسرة فيرونيكا، يعني هي ما خرجتش من السنتر خالص، مش عارفين. قالت أسرة فيرونيكا شحاتة بشاي خليل بنشر صورها ومناشدات واستغاثات إلى موقع التواصل الاجتماعي لمن يجدها أو يعرف أي معلومة عنها، وصوروا وكتبوا فيرونيكا شحاتة بشاي اختفت من يوم 6 مارس 2022. طب كلام جميل جدا، ماشي. ولم تعودوا حتى الآن، ودخل السنتر خالد بن الوليد في منطقة محرم بيك وما طلعتش منه. يا كلام غير منطقي ابدا بالكلام دوت. محدش يعرف حصل ايه جوه السنتر، وفيرونيكا حصل معاها ايه، وكيف اختفت من داخل السنتر عند مدرسة خالد بن الوليد. وكاميرات المراقبة في السنتر كلها بينت ان فيرونيكا ما طلعتش بره الدرس. طب ما تسالوا مدير السنتر. ومن الساعة 2 الظهر مش لاقيينها، وعقب البحث عنها ظهرت رسائل كثيرة بالتهديد بعدم البحث عنها وانها لم ترجع الى اسرتها ولا تبحثوا عنها ولا تجدوها. كلام مش منطقي، وكلام انا مش معترف بيه، لان اكيد الامن كان هيتدخل ويتكلم ويشوف كل الكلام ده. مواضيع غريبة، ومواضيع طبعا فيها نوع من يعني الجدل. يا جماعة ارجع واقول تاني، لازم نحافظ على بناتنا، لازم نحافظ على بناتنا. طب يعني معنى كده ان انا اسيب بنتي اقعد اتناقش معاها اشوف ما ايه هي اللي عايزاه، ايه هي المطلوب منها، اتكلم ان كان ليها مشاعر او احاسيس معينة، ده سن مراهقة كله معرض لهذا الكلام. لكن انا اسيب بنتي كده وابعد عنها، جايز ربما يكون الكهنة ما بيسألوش ولا الخدام ما بيسألوش، لكن انا اقرب من بنتي. لو كل واحد خدم اسرته وخدم بيته اكيد الدنيا هتتغير جامد جدا جدا. لكن احبائي واعزائي، ان شاء الله باذن الله ربنا يعمل الخير ويعمل الصالح. لكن برضو انا مستني ومنتظر نعرف الاخت الجميلة الحلوة اللي اختفت بظروف غامضة، مريان خلف، والبنت دي ايه اللي عملت معاها ايه وايه اللي حصل لها. كل ده هنشوفه وهننتظره وهكلمكم فيه في الفيديو اللي جاي. انا مش هسكت، وبصفتي كاعلامي وصحفي مش هسكت الا ما نجيب التفاصيل، حتى لو اضطريت ان احنا نروح المكان دوت ونروح لاهلها نعرف الحقيقة فين. الفتيات القاصرات دول هل فعلا هناك منظمة فعلا بتهدف الى تنصير او سوري تهدف الى عدم تنصير البنات او اشهار اسلامهم؟ كل الكلام ده هنعرفه، لاني احنا ما نقدرش نظلم اي حد، لاني قلت لكم في فرق بين الاختطاف والاختفاء. اختفاء انت اختفيت بمزاجك، اختطاف حد بيحاول، لكن ان حد يقعد يلعب بمشاعرك والكلام ده وانت تسيبي نفسك للكلام ده كله، ده كلام غير منطقي وعار عليكي وعار على اسرتك وعار على المسيحية كلها. لكن احنا لا ننقص كمسيحيين ولا نزيد بشخص، مش هنقل لو واحدة مشيت من عندنا، ولا هنزيد ان حد من دين اخر دخل لنا، لان المسيحية
ليها إله عظيم، إله مجيد، إله ينصر كل أبنائه، لأن هو ملك الملوك وإحنا أولاده أمراء باسمه. أحبائي وأعزائي، منتظر كل تعليقاتكم واشتراكاتكم في القناة، وإن شاء الله الفيديو اللي جاي مش هسكت إلا ما نعرف مريان خلف إيه اللي حصل لها، والبنت دي عملت معاها إيه، وكذلك فيرونيكا شحاتة. فإن شاء الله هيكون عندنا أخبار أفضل وأحسن بكتير. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير، وكل سنة وأنتم طيبين ويا رب دايما تكونوا في أحسن حال وأحسن خير. المقال النهاردة مقال صعب جدا، بيقول عشان مسيحي مسحوا اسمه من على الكوبري، قصة الشهيد أبانوب التي أغضبت المسيحيين. ماذا حدث؟ سبب حذف اسم الشهيد أبانوب ناجح من على كوبري بالقوسية. سيبقى التعصب الأعمى أزمة كبرى تتطلب ثورة فكرية. كلنا نتذكر اسم الشهيد أبانوب ناجح مرزق عطية ابن قرية ابن قرة من بني قرة، والتي تقع وسط مدينة القوسية بمحافظة أسيوط، والتي اندلعت الأزمة عام 2019 بعد استشهاده في كمين في 14 في سيناء، عندما استدعى مجلس مدينة القوسية الأسماء من الشهداء مدرسة في المدينة ضد بعض المتطرفين، رغم أن المدرسة حددت وكتبت حسب تعليمات محافظ أسيوط اللواء جمال نور الدين. وفي نفس الوقت وضع اسم الشهيد في القوسية الأولى. المدارس تقدم التعازي للأسرة، وبعد العديد من التداعيات والتدخلات من مختلف الأطراف والنواب، وكذلك تدخل محافظ أسيوط وإنجاك، ثم حل الأزمة باستبدال المدرسة بوضع اسم الشهيد على جسر قريته بني قرة. كيف حلت محافظة أسيوط أزمة الشهيد أبانوب ناجح؟ وقد تم التواصل إلى هذا الحل، وبالتأكيد وضع اسم الشهيد على مدخل الجسر باسم الشهيد أبانوب ناجح مرزق عطية من بني قرة، مما جلب سعادة كبيرة لعائلته البسيطة وخفف من صدمتهم غيابه. لكن هذه الأيام اختفى اسم الشهيد، الأمر الذي فاجأ الأسرة. ورغم وجود كلمة شهيد فوق الاسم وكلمة بني قرة أسفل الاسم، لم يتبقى سوى خط باهت من الخارج. الاسم لم يتغير، كأن أحدهم مسح الاسم بمادة تخفي مظهرهم. توجهت أسرة الشهيد على الفور إلى المجلس الوطني وطلبت منهم تحديث اللافتة بعد اختفاء الاسم، لكن المجلس طلب منهم تأخير حتى تم تجديد الجسر. انتظرت الأسرة بالفعل حتى الشهر الماضي لأكملهم. عادت الأسرة إلى ديوان الأحوال المدنية وأخبرتهم أنهم سيستبدلون اللافتات على نفقتهم الخاصة، لكنهم بحاجة إلى سيارة من ديوان الأحوال المدنية لرفع العلم الجديد لتجنب النزاعات مع الناس. لكن ديوان الأحوال المدنية رفضت الأسرة وقدمت العديد من الطلبات، وقالت إن لافتات جديدة معدة، لكنهم لم يجرؤوا على تعليقها بمفردهم خوفا من الاشتباكات العنيفة مع بعض المتعصبين. كما طلبت الأسرة التحقيق في أسباب وحجم أسمائهم مجرد شهداء، رغم أن كلمات جسر الشهداء واسم القرية لم تتغير بالنسبة لهم. وحتى الآن واصلت الأسرة محاولة تحديث الشعار بعد محو اسم الشهيد، لكن لجنة الشؤون المدنية ما زالت تجيب بعناد على طلب الأسرة، ولما لم يتم التحقيق في سبب اختفاء الاسم بحسب قوله الأسرة إذا كانت الشمس وهي السبب، كما قال أحدهم لماذا تركت الكلمات الأخرى كما هي؟ لذا يستمر التعصب الأعمى يطارد علم واسم الشهيد أبانوب الذي ضحى بحياته من أجل الوطن. ويبدو أن بعض المتعصبين وجدوا أزمة أمام الاسم المسيحي عند مدخل قريتهم التي سقطت في بعض الأزمات الكبرى طريقها منذ ثورة 30 يونيو، وعندما بدأ التغيير الأيديولوجي ضد الإخوان المتطرفين والسلفيين. هل يحقق محافظ أسيوط في الأمر تكريما لشهداء الوطن
وما زالت هناك المشكلة كبيرة ولا جديد حتى الآن. لدينا العديد من المشاكل. كما جاءنا أيضا وفاة الفنان جورج وسوف في حادث سير أليم يشعل السوشيال ميديا. فما القصة؟ انتشرت أنباء منذ قليل بين رواد مواقع التواصل الاجتماعي بوفاة الفنان السوري وسلطان العرب جورج وسوف، وذلك بعد تعرضه لحادث سير، حيث قالت الأخبار المنتشرة أنه تم نقل جورج وسوف إلى المستشفى بعد تعرضه لحادث سير، الأمر الذي أثار تساؤل محبي سلطان الطرب وجمهوره حول صحة تلك الواقعة. وعلى الفور كشف مصدر مقرب من الفنان السوري الكبير جورج وسوف وسوف ينفي هذه الأخبار تماما، وأن كل الأخبار المتداولة بشأن تعرض سلطان الطرب إلى حادث أليم أسفر عن وفاته عاري تماما من الصحة. جورج وسوف يظهر بكرسي متحرك، وكان آخر ظهور سلطان الطرب جورج وسوف على أحد الشواطئ وهو يجلس على كرسي متحرك وسط محبيه وجمهوره. وتساءل الجمهور عن سبب ظهور الفنان السوري جورج وسوف على كرسي متحرك، حيث قال مصدر مقرب من سلطان الطرب إن سبب ظهوره بكرسي متحرك يرجع إلى الجلطة الدماغية التي كان قد تعرض لها وسببت له ثقل في حرق قدميه ويديه. والجدير بالذكر أن الفنان السوري جورج وسوف كان قد رد على الشائعات التي تم تداولها على مواقع التواصل الاجتماعي تفيد بوفاته، حيث قال المطرب جورج وسوف: الحمد لله صحتي بخير وأنا لا أسمع ولا أهتم بالشائعات. ومن المقرر أن يحيي سلطان الطرب حفلا غنائيا في مصر بمدينة طابة. شكرا لكم وسعدت بلقائكم. صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. النهاردة هنتكلم، عندنا شوية مواضيع كبيرة وشيقة وقيمة وهو سر أو إشهار أو لغز إسلام الفتاة القبطية القاصر مريان خلف ومن وراء هذا الموضوع. الحقيقة كشف لنا عماد ويليام المهتم بقضايا خطف الفتيات والقبطيات عن لغز اختفاء الفتيات القبطية مريان خلف شحاتة من خلال صفحته الشخصية على موقع التواصل الاجتماعي، قائلا: إلى أمن المنيا لغز اختفاء مريان خلف من دير جبل الطير بالمنيا، هي صديقتها فداء محمد وهي من قرية السرايا بالمنيا. وقال: بنطالب الأمن بالقبض والتحقيق مع الفتاة فداء محمد وفورا، ونطالب برجوع الفتاة القاصر. يا أمن المنيا قول لنا. وما زلنا بنقول: ابعدوا بناتكم عن الأصدقاء المختلفين عنكم، وسواء بنات أو ولد، لعدم حدوث مهازل. ويستمر مسلسل اختفاء القاصرات القبطيات بعد اختفاء القبطية القاصر مريان خلف شحاتة اللي بتبلغ من العمر 17 سنة و9 شهور. وزي ما قلنا هي مقيمة بقرية الدير جبل الطير بسملوط محافظة المنيا، المتغيبة من مساء يوم الثلاث الماضي وحتى الآن لم تعود، ورغم وعود الأمن بإعادتها. لذلك نطالب الأمن بتنفيذ وعوده وإعادتها لأنها قاصر، ونصلي من أجل عودتها سالمة في أسرع وقت. ويذكر أن رواد مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك تداولوا صورتها وعلقوا عليها قائلين: عاجل حالة اختفاء جديدة مريان خلف شحاتة من جبل الطير وهي 17 سنة. وبجانب آخر تداول أحد الأقارب أيضا فتاة القبطية فيرونيكا شحاتة بشاي خليل البالغة 15 سنة صورتها قبل عودتها، وقال إن فيرونيكا نزلت الدرس من الظهر لحد الآن ولم تعود، وطلبوا الصلاة من أجل عودتها. وعادت فيرونيكا شحاتة لأسرتها بعد تكثيف جهود الأمن، لكن إن شاء الله يكون في خير وبنتنا ترجع تاني. واللي هو أعلن الأخت فداء محمد دي بتقول إن مريان أشهرت إسلامها. طب الكلام ده لو حقيقي يعني أعتقد في كلام تاني لازم يتقال، وكلام تاني لازم. واحد هنا بيقول: بشتم عادي حتى لو في الهيكل. رد البابا شنودة عليه: غير حياته وكمان حياتك. يا ترى البابا شنودة قال له إيه؟ بص بقى، في اجتماع سابق لمثلث الرحمة قداسة البابا شنودة
الثالث أرسل أحد الموجودين بالكنيسة ورقة إلى قداسة البابا مرسل بها سؤال، وهو: ما رأي قداستكم في الشتيمة؟ الشتيمة عندي عادي حتى لدرجة إني شتمت في الهيكل، وهل ينفع إن أنا أتناول إذا حدث ذلك؟ فكان رد قداسة البابا شنود عليه: إذا شتمت ما تتناولش. في أحد الأيام، أيام الرهبنة والوحدة، كنت ذاهب للتناول في يوم، وكتبت مذكراتي: هذا الفم الذي تناول جسد الرب ودمه، لقمة زايدة لا تدخل فيه وكلمة زايدة لا تخرج منه. فأنت المفروض إن فمك وجسدك الطاهر دوت يعني لازم تكون عارف إن دي حاجة مقدسة. كمان كيف لك أن تشتم بعد التناول؟ لأن لازم يكون فمك مقدس كي تتناول، وعلشان يكون فمك مقدس لازم يكون قلبك مقدس أيضا، لأن من القلب الصالح يكون اللسان صالح أيضا. وانت كده يا ابني في قلبك فيه شتيمة، وكان هدف قداسة البابا أن يوصل رسالة لهذا الشخص لأي شخص لم يتجرأ أن يرسل رسالة كهذه لقداسة البابا ليستشيره بأنه لابد من أن يطهر قلبه وفكره أولا، ومن ثم سوف يطهر لسانه ويكون مستعد للقاء السيد المسيح واستقبال جسده ودمه الطاهر. طيب هنا كمان في موضوع شيق جدا جدا واتكلمنا عنه. بيقول الشيخ عاشور أشهر مشايخ اسكندرية وأغرب معجزة مع قضاء جسد البابا كورولوس. في اجتماع لنيابة الأنبا بيمن ابتدى العظة قائلا: احنا لا بنغير دين حد ولا بنجبر حد على تغيير دينه ولا حتى بندفع حد على هذا. وقد بدأ الأنبا بيمن بهذه البداية لكي يروا لنا حدث هام حصل قديما. كان هناك صحفي اسمه محمد محمود قريطم ذهب للأنبا مينا واستأذنه وقالوا إنه في شيخ كبير أوي في اسكندرية، وهذا الشيخ كان عضو مجلس الشعب، وكان الشيخ يريد أن يزور الدير، وهذا الشيخ هو الشيخ عاشور. والشيخ عاشور كان شيخ لأشهر جامع في الإسكندرية، كان اسم الجامع جامع أبو العباس. فرحب الأنبا بيمن مينا بالزيارة، وذهب هذا الصحفي وحضر الشيخ معه. وعند دخول الشيخ الدير استقبله الأنبا مينا والأنبا رفائيل، وحدث مشادات بينهم على حد وصفه أبونا تنشأه. فكانوا الآباء مستغربين، هل الشيخ فاكر إن الدير يريد أن يغير ديانة الصحفي محمد قريطم وعائلته؟ فلهذا يذهب الصحفي إلى الدير أم ماذا؟ فانسحب أبونا مينا من الشيخ والأنبا رفائيل، وظل أبونا رفائيل بانفراده أمام الشيخ، وكان في حيرة من أمره ولا يعرف ما هو سبب زيارة الشيخ وما الذي يدور بباله. فاقترح الأنبا رفائيل على الشيخ مشروبين، الأول كان شاي بالنعناع والآخر شاي بالعطر. فرد عليه الشيخ قائلا: أنا لا أعرف ده ولا ده، أنا أعرف الشاي العادي. إيه الشاي اللي أنت بتتكلم ده؟ فرد أبونا رفائيل وقال له: اللي بالنعناع ده للي عنده مغص بيخفف البطن، واللي بالعطر بيفتح الرئتين. فرد الشيخ وقال له: هات اللي بالعطر، وشربه مشي. بعدها رجع الشيخ قال: أنا عايز أبونا رفائيل هو فين؟ وأرسلوا الأنبا رفائيل إن الشيخ عايزه. الأنبا رفائيل كان مستغرب جدا، الشيخ عايزه بإيه؟ فرجع وقال له: الشاي اللي أنت اديتهوني ده شفاني، أنا كان عندي بروستاتا وخفيت، أنا عايز من الشاي والعشب ده. فاستغرب الأنبا رفائيل لأن العطر ليس من خواص شفاء البروستاتا، وإنما هي معجزة من معجزات البابا كورولوس جذب بها الشيخ ليه. ونشأت من بعدها صداقة قوية بين أبونا رفائيل والشيخ الذي يهابه الجميع. وداوم الشيخ على زيارة الدير كل شهر، ووقف عند جسد مريمينا ودخل إلى مزار البابا كورولوس، ورأى الشيخ شباب يأتون لدير مريمينا للخلوة. فقال الشيخ للآباء: أنا عايز أعمل خلوة زي الشباب دول، لكن كل واحد يفضل على دينه، أنا ما عنديش تعصب، ولكن أنا بحب المكان ده. وبعدها بدأ يدخل مزار البابا كورولوس، وبدأ يغطي ويلم كل التراب المحيط بجسد البابا كورولوس في الأرض، وكان مداوم على الحركة دي. كان كل مرة يجي يزور فيها الدير. فدخل أبونا رفائيل وقال له: ما تتعبش نفسك يا شيخ عاشور، الوقت في الخدمة بينضفوا التراب ده. فرد الشيخ وقال له: بينضفوه بإيه؟ فرد عليه أبونا وقال له: بالمقشات. فبدأ صوت الشيخ يعلى جدا، وقال لأبونا رفائيل: اللي جنب جسد البابا كورولوس ده يسف باللسان، يتسف باللسان. وأكمل الشيخ لما التراب بيده والاحتفاظ بيه. فالبابا كورولوس كان جاذبا جاذبية المغناطيس، وعندما حدثت مشاكل مع هذا الشيخ واتصل به الرهبان للاطمئنان عليه، رد عليهم الشيخ وقال لهم: ادعوا لي عند جسد البابا كورولوس. شفاعة البابا كورولوس قوية عند كل الأشخاص مهما كانت ديانتهم، فلتكن شفاعته معنا آمين، وجميعا مع جميعكم أيضا.
كمان في خبر آخر، خبر إياكم والنزول، الأرصاد تحذر هؤلاء من النزول وتعلن ما سيحدث خلال ساعات. كشفت الدكتورة إيمان شاكر مديرة مركز الاستشارة عن بعد بمكتب الأرصاد الجوية عن درجات الحرارة المتوقعة، موضحة أن اليوم هو آخر يوم في أمشير، وقد بدأنا بالفعل دخول الربيع، والطقس ليس له علاقة بالأشهر القبطية. وقالت إيمان شاكر في اتصال هاتفي مع الفتاة: الربيع يبدأ في 21 مارس ويشتهر بالرياح الرملية الخمسينية. شاهدنا هذا الشهر رمال الرياح خاصة في المناطق المفتوحة والجبال وبعض أجزاء القاهرة. الأرصاد الجوية تحذر من الطقس، وينصح مدير مركز الاستشعار عن بعد بمكتب الأرصاد الجوية المرضي خاصة أولئك الذين يعانون من التهابات الجهاز التنفسي والصدر والحساسية إلى جانب سوء الأحوال الجوية والغبار والرمال. وأضافت أنه ستكون هناك موجة من الرمال والغبار غدا، وستنخفض درجات الحرارة، من المرجح حصول أمطار خفيفة في معظم المناطق، وانخفاض جوي جديد يضرب البلاد. قالت الدكتورة منار غانم عضو مكتب المركز الإعلامي للأرصاد الجوية: أننا نشعر اليوم وأمس بدرجات حرارة أكثر دفئا بسبب الرياح الجنوبية الشرقية على معظم أنحاء الجمهورية، مع تفاوت وصول الأمطار عبر الساحل الشمالي والمحافظات السفلى. مصر القاهرة الكبرى قد تمطر، ننصح بارتداء الملابس الثقيلة. قال عضو المجلس الإعلامي لمكتب الأرصاد الجوية أن درجات الحرارة ليلا ستعود إلى 8 درجات مئوية مع استئناف الطقس الشتوي ونشاط الرياح، مشيرا إلى أننا نوصي بارتداء ملابس ثقيلة لتجنب نزلات البرد. خبر آخر وهو رد فعل غير متوقع من علي ربيع بعدما وصفه عادل إمام بالعبيط. صدم الجميع. قام رواد مواقع التواصل الاجتماعي بإعادة تداول تصريحات سابقة للزعيم عادل إمام فيها رأيه في الفنان الكوميدي علي ربيع، وذلك بعد مشاركته في فيلم كابتن مصر الذي قام بطولته نجله محمد إمام، حيث قال الفنان عادل إمام في مداخلة هاتفية على وائع على قناة الحياة في برنامج بوضوح عن علي ربيع إنه واد عبيط أوي، وقد أثار هذا التصريح استياء الجمهور. تعليق علي ربيع بعد وصف الزعيم له بالعبيط. وكان قد علق علي ربيع عبر حساب التواصل الاجتماعي: ناس كتير اتكلمت امبارح على مداخلة أستاذ عادل إمام، والكلمة اللي قالها عليا إني عبيط دي مجرد مسحة يا جماعة، وفخر لأي شخص إن يقوم بالتمثيل أمام الأستاذ والزعيم عادل إمام. الزعيم عادل إمام يظهر بملامح الشيخوخة. وفي وقت سابق قام أيضا رواد مواقع التواصل الاجتماعي بنشر صورة جديدة للفنان والزعيم عادل إمام في أحدث صورة له، وفاجأ الزعيم جمهوره بشكله الجديد، حيث يظهر في الصورة بابتسامة المعهودة مرتديا قميصا أنيق. ونالت صورة الزعيم عادل إمام إعجاب جمهوره، وانهالت عدد كبير من التعليقات من محبيه وجمهوره على الصورة، وأكدوا أن ملامح الزعيم قد تغيرت نتيجة السن ودخوله في مراحل الشيخوخة. والجدير بالذكر أن آخر أعمال عادل إمام هو مسلسل فالنتينو الذي تم عرضه في رمضان 2020، ومن المقرر يتم عرض مسلسل جديد للزعيم عادل إمام، ولكن الحقيقة ليس هنا. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير والسلام. رب يكون معكم آمين. وسوف نريكم كل أخبار جديدة، ولكم مني كل الحب والتقدير. ولا تنسى الاشتراك في قناة الملكة والأمير. قصة الشهيدة أمنية رشدي بطلة تفجير الكنيسة المرقسية بالإسكندرية. الشهيدة أمنية رشدي بالتزامن مع الاحتفال بيوم الشهداء الموافق 9 مارس واليوم العالمي للمرأة الموافق 8 مارس، نتذكر العديد من النماذج النسائية التي تركت بصمة وذاكرة كبيرة في قلوب جميع المصريين، بما في ذلك البطلة أمنية رشدي التي استشهدت في حادث كنيسة ماري مرقس في الإسكندرية عام 2017 عندما منعت الانتحاري من دخول الكنيسة لتضحي بنفسها من أجل الآخرين. الشهيدة أمنية عروس الجنة التي استشهدت قبل زواجها ببضعة أيام، ولدت في 29 إبريل 1991 بزواجها في الجنة بين الشهداء وأعلى بيوت الجنة، شهيدة تفجير الكنيسة المرقسية. أكرم من تحب بكلام جميل وأجمل الأعمال، أرواحنا خلقت لفترة من الزمن وسترحل، ابتسم وانسى، هذا عالم لا فردوس. هذا آخر ما كتبته الشهيدة على صفحتها عبر مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك قبل استشهادها. وقالت والدة الشهيد لا في تصريحات لها إن ابنتها ذات الوجه السعيد يحبها جميع الأقارب والأصدقاء، مضيفا كانت مثل الملاك. تفاصيل الحادث الإرهابي. وقالت وزارة الداخلية المصرية أن الانتحاري الذي نفذ تفجير كنيسة ماري مرقس بالإسكندرية والذي وقع بالتزامن مع تفجير كنيسة ماري جرجس بطنطا هو محمود حسن مبارك عبد الله من محافظة السويس، مولود سنة 86 في قنا. وقالت الوزارة
أنه تم العثور على المتهم على صلة بإحدى البؤر الإرهابية الهارب عمرو سعد عباس إبراهيم من مواليد 18 نوفمبر سنة 85 في قنا، ويقيم في البحرية، ويحمل دبلوم فني صناعي، وهو زوج شقيقة الانتحاري، وشكلت عدة مجموعات يلتزم أعضاؤها بالأفكار المتطرفة، إضافة إلى إدانة البعض منهم للطريقة الانتحارية التي تستهدف مكونات الدولة ومنشآتها وأجهزتها الأمنية ودور على العبادة المسيحية. رحم الله هذه الشهيدة الجميلة، رحمها من كل سوء، رحمها الله، وتكون في جنات وتكون في الفردوس مع النعيم. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وسوف نعطي لكم كل ما هو جديد وجديد.